مرحبا بكم في قناة يوميات نبيلة في السعودية. لا تنسوا الاشتراك وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد. السلام عليكم، تحياتي للناس العزاز الغاليين على قلبي اللي كنبغيهم وكنموت عليهم. تحياتي لاختي زوزو، كنعطيك واحد السلام كبير كبير كبير، وتحياتي ليك وشكرا لك على كل حاجة كتعمليها معنا. ونقول لك حبيبتي عيد ميلاد سعيد وكل عام وانت بالف خير وبصحه وبسلامه. تحياتي لاختي زوزو، الاخت الطيبة، الخلوقه، اللي كتبغي الخير لكل واحد. الله يحفظك وينجيك من كل شر حبيبتي، ويشافي لك الزوج ديالك ويشافي لك البنيته ديالك. وتحياتي لامي نعيمه قناة الاحباب، كنقول لك تحياتي امي نعيمه، الانسانة الطيبة اللي كتبغينا وكتموت علينا ودائما كتدعي معنا، ودعواتك امي نعيمه دائما في القلب، وكنموتوا عليك وكنبغيوك ودائما دائما كنحترموك، واحد الانسانة طيبة. وتحياتي لاختي ام مروان الحبيبة ديالي العزيزة الغالية، لواحد الانسانة الطيبة الخلوقه. واش غادي نقول لك اختي، الله يكثر من امثالك. وهذا الورد كنهديه لك حبيبتي الغالية، كنهدي لك هذا الورد. انت اختي ها هو هذا الورد كنهديه لك، ها انت اختي هذا كنهديه لكم كاملكم، وكنهديك لاختي ام مروان هذا الورد كنهديه لك. وتحياتي للحبيبه ديالي فضاء مريم، تحياتي للفراشات لطيفة، تحياتي ليك حبيبتي. وتحياتي لاختي خديجة بنت الجزائر، تحياتي ليك كبيرة. وكنشكر حبيبتي مطبخ وصفات دادي، ديده، مطبخ ديده عفو. كنشكرك بزاف، هي من مصر. تحياتي ليك حبيبتي، والف الف الف تحية ليك حبيبتي. وشكرا ليك حبيبتي على الحاجات اللي كتعمليها معنا، شكرا ليك. وصفات فيفي، تحياتي ليك حبيبتي. وتحياتي للجميع اللي نسيتو يسمح لي. آية والبيت السعيد ما ننساهاش. حبيباتي الغاليين، بغيت غير نحييكم في هذا الفيديو، واحد الفيديو قصير نتمنى يعجبكم. وشكرا لكم اخوتي العزاز. ها انتم اخوتي هذا المسمن راني درتو، ها انتم الحباب ديالي مسمن مورق الحباب ديالي، ها انتم. ان شاء الله هذه المرة غادي ندير معكم المقادير. هذا مسمن عادي، وهذا خوتي مسمن باكريش. الناس ديال فاس كيعرفوا اكريش. اختي نوار، ام نوار حبيبتي الغالية، تحياتي لك وكنقول لك تحياتي من هنا. وهانتي المسمن باكريش، اللي كيعرف اكريش هذا اللي دمت الخليع، البقية ديال الخليع اللي كنعملوا الخليع وكتبقى البقية ديالو كنعملوا به اكريش. انا الزوج ديالي ما كياكلش اكريش، دايرهم غير ليا انا. وها انتم اخوتي ان شاء الله المرة الجاية نعمل معكم الطريقة. وتحياتي لخويا كمال، انسان طيب ومحترم ودائما معانا ودائما مساندنا، الله يحفظه ويجازيه كل خير. وتحياتي للناس الطيبة، الناس اللي كتبغينا وكتموت علينا، حتى حنا كنموتوا عليهم. تحياتي لكم من هنا. وتحياتي لاختي زوزو، اختي زوزو الانسانة الطيبة اللي كنبغيوها وكنموتوا عليها. والله العظيم اختي آية شانيل، القناة ديال آية شانيل. وكنعطي واحد التحية الام هارون، حتى هي عندها قناة وانسانه طيبة، وكنعطيك التحية انت والحبيب ديالي هارون، توحشتو بزاف، والام ديالك حتى هي توحشتها بزاف. وتحياتي لكم اخوتي من هنا، ونقول لكم هذا الفيديو مهم. تشكرات للناس العزاز على قلبي، واللي كيبغيني كنبغيه، واللي مهووس بينا الله يداويه. هادشي اللي غادي نقوله. وهانتم اخوتي، ها انتم وهذا الورد كنهديه لكم الحباب الغاليين، ام مروان، زوزو برشلونة، آية شانيل، فضاء مريم، ام ناعمة قناة الاحباب، فراشات لطيفة، خديجة بنت الجزائر. مهم اللي نسيتو يسمح لي، آية والبيت السعيد. كنهدي لكم هذا الورد كلكم اخوتي العزاز، وتحياتي لكم. رجعت معاكم والله العظيم نسيت واحد الانسانة اللي عزيزه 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 بزاف وعزيزه على قلبي، اللي هي قناة ام هناء. تحياتي لك حبيبتي ام هناء، ونقول لك الله يشافيك ويعافيك وما تغيبيش علينا حبيبتي. وتحياتي ليك، نسيتك ما ذكرتكش في الاول، ودابا خصني نذكرك حيت انسانه طيبة وعزيزه على قلبي. وتحياتي لك حبيبتي، نقول لك الله يشافيك ويعافيك وعزيزه عزيزه بزاف. وهذا الورد كنهديه لك حبيبتي. ام هناء، تحياتي ليك حبيبتي، وتحياتي لكم كاملكم الناس اللي ذكرت في الاول ديال الفيديو. تحياتي لكم، نقول لكم شكرا لكم على المساندة ديالكم معنا، وتحياتي لكم كاملين. ونبغيو دائما نبقاو خوت ونبقاو دائما مجموعين، والله يبعد علينا كل شر ويبعد علينا كل مكروه. هادشي اللي نقول لكم، ويبعد علينا عين الحسود. هادشي اللي غادي نقول لكم اخوتي، ودائما مجموعين ودائما خاوه خاوه. وتحياتي لكم، ونقول لكم اخوتي مع السلامة، وهذا الورد لكم كامل.